ليش ما عم تخليني أقرب عليها؟ شو عم تخبي علي؟ معقول تكون منا بنت؟ لا لا لا، أحيانا كتير بنات بيخافوا من أول ليلة، بيتلبكوا، يمكن تكون خجلانة.